إخواننا السلام عليكم. ده هنا صف الأحذية، لو شايفين حاجات جميلة، حاجات حلوة. يلا جيت عن حاجة لا يعلم بها إلا الله، ما حتصدقوا طبعا. صناعتنا والله الصينيين ده اقسم بالله نحن حيودونا فيه. ده ما مركوب جلد صلاة يا اخواننا، عشان بعدين ما يجي واحد يقول لي يا اخي يعني نحن صناعتنا فخر الصناعة الوطنية، المركوب جلد الأصالة. الليلة الصينيين يا اخواننا خلاص يحلى سوق ام در. والله انا عجبتني جدا وحاشتريها ان شاء الله، لانه مشتهي لي مركوب وما لامي فيه، وحنجيب دي ان شاء الله باذن الله. وبعدين بالالوان ده جلد دي اصلة زخرية. قصة عجيبة. يلا خير ان شاء الله، زي ما انتم شايفين ان شاء الله الواحد بيجي بيشتريها بعدين ويشوف الدنيا عاملة كيف. فالصين صراحة شعب ادي هنا كان بالاسود برضه حلوة. فالصين شعب فظيع، لكن نحن لنا اليد العليا في الصناعة، وهم جا قلدونا. ما بتحس ذاته بالهنا، ما بتحس باسمه شنو، ما بتحس بالجلد، لكن طبعا هم فظيعين جدا في التقليد وفي الحاجات دي. يلا فتناكم بعافية، وإن شاء الله في فيديو جاي إن شاء الله بإذن الله. يلا سلام عليكم. سلام.